تحية طيبة لكم مشاهدينا، وأهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الأسبوع الاقتصادي. نناقش في حلقة اليوم مستقبل الاقتصاد التركي في ظل تصاعد التوتر بين أنقرة وواشنطن، واستبعاد الرئيس الأمريكي دونالد ترامب الموافقة على أي مطالب لتركيا مقابل الإفراج عن القس الأمريكي المحتجز في تركيا. فما هي أسباب الأزمة بين البلدين، ومن الرابح والخاسر فيها؟ وكيف تعامل الرئيس أردوغان مع تهديدات ترامب؟ وهل سيكفي التدخل القطري بضخ المليارات من الدولارات في الاقتصاد التركي في إنعاش الليرة المتهالكة؟ نتساءل أيضا في حلقة اليوم عن ارتفاع نسب البطالة في صفوف الشباب في الدول العربية، خاصة لدى حاملي شهادات الجامعية العليا في كل من المغرب وتونس. العاهل المغربي دق ناقوس الخطر في آخر خطاباته مستغربا من تفشي نسبة البطالة في أوساط الشباب على الرغم من تحقيق المملكة لنسب نمو محترمة، داعيا إلى ضرورة وضع قضايا الشباب في صلب النموذج التنموي الجديد وإعداد استراتيجية مندمجة للشباب والتفكير في أنجع سبل للنهوض بأحواله. تونس مهد ما سمي بالربيع العربي ليست أفضل حالا من المغرب، فعدد العاطلين عن العمل من حاملي شهادات الجامعية تعد بعشرات الآلاف. مواضيع وغيرها نناقشها هنا في الاستوديو مع الدكتور محمد الألفي الخبير في الاقتصاد السياسي. أهلا ومرحبا بك. أهلا بك. الدكتور أيضا يونس بالفلاح، أستاذ الاقتصاد السياسي في المدرسة العليا للتجارة بباريس وأوروبا. أهلا ومرحبا بك. والدكتور شبل السبع الخبير الاقتصادي والأستاذ الاقتصاد في جامعة السوربون. أهلا ومرحبا بك. أبدأ معك محمد الألفي. الرئيس الأمريكي ترامب يقول إنه غير مهتم بأن يلحق موقفه الصارم إزاء الاقتصاد التركي أضرارا بالاقتصاد التركي وبأضرار وأيضا باقتصادات الأسواق الناشئة. يعني هذه الأزمة بين أنقرة وواشنطن، من الرابح من الخاسر فيها؟ هل أردوغان سيتبع نفس النهج الذي اتبعه منذ بداية هذه الأزمة أم سيدعم في نهاية المطاف إلى القرارات الأمريكية؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم. الحقيقة في شقين، في شق اقتصادي في الأزمة التركية وشق سياسي. هنبتدي بالشق الاقتصادي اللي هو سبب الحرب التركية. الآن تقع بين صراع بين الشرق والغرب، والمشكلة ليست مشكلة القس نهائيا، لأن الراجل ده بقى له في تركيا 23 سنة، ولكن هي مسألة تكسير عظام. المشكلة أنه التي لم تعلن هو أن هناك كما تعلمون جميعا السادة الخبراء الأساتذة يعلموا أنه في خط السيل بتاع الغاز اللي هو الروسي اللي هيمر عبر تركيا إلى أوروبا. ترامب يضغط على أردوغان لعدم تمرير المشروع وإيقافه، وبالتالي سيقع في مشكلة مع تركيا. والسبب الذي يدفع ترامب في هذا، حضراتكم تعلموا جميعا أنه أمريكا قامت باستخراج كميات كبيرة من الغاز الصخري ودفعت بعدد كبير من المنصات للعمل، وهي تريد تصدير الغاز لأوروبا عوضا عن روسيا بزيادة 20% عن السعر العالمي، بزيادة 20% عن السعر العالمي، لأن تكاليف استخراجه أعلى في الولايات المتحدة الأمريكية. وبالتالي تركيا متضررة من الوضع الضغوط، وأوروبا هتكون متضررة أنها تأخذ غاز بالإكراه بزيادة 20%. ده شق مهم جدا، وأرجو ألا نغفل عنه، لأنه لم يطرح ولم يطرحه أحد حتى هذه اللحظة، والكل بيتكلم على مشكلة القص. المشكلة الأخرى أنه يعني بعد مستغرب انه تغريده لترامب تهز اقتصاد. يعني تركيا ليست برضو دوله هشه حتى نتكلم بصراحه. يعني تراجعت الليره يعني بشكل كبير، تراجعت بشكل كبير. طبعا حصل انه تركيا مع بدايه الرئيس التركي ولايته هو تخلى عن الاقتصاد التقليدي وانتهج نهج الاقتصاد الريعي السريع الربح، وبالتالي لما انتهج هذا النهج لم يؤسس تركيا من الداخل لكي تعمل وكي تنتج وتصدر. وده بنشوفه احنا في الموازين بتاعتهم المالية. النهاردة أصبح وباعت تركيا معظم الأصول الثابتة بتاعتها، فأصبحت هذه الأصول مملوكة لمؤسسات مالية ومؤسسات سيادية عالمية، وبالتالي هذه المؤسسات السيادية العالمية والصناديق المالية مملوكة لشركات غربية وأمريكية، وبالتالي تخضع لقرار الرئيس الأمريكي. دي نقطة مهمة. لما ترامب قال أقف كله يقف، حتى احنا شفنا الجزء الثاني، والدليل على الكلام أنه كان عجز الموازنة قبل كده لما كان في رضا من الغرب عن تركيا، كان عجز الموازنة 7 مليار دولار، النهاردة تجاوز إلى 17 أو يصل إلى 18 قريبا. النقطة الثانية، الميزان التجاري ليس في صالح تركيا ولم يقترب ل 50%. تركيا تستورد أكثر مما تصدر، دي نقطة خطيرة. القطاع الخاص
في داخل تركيا مدين ب 282 مليار دولار، والباقي يعني لا، ولكن هناك حلول أيضا، ولكن ستحتاج إلى إجراءات تقشفية عالية جدا، ولن يضخ أحد استثمارات في تركيا في هذه اللحظة. وما دفعته قطر هو يعني مجاملة لوجود 30,000 مقاتل تركي في قاعدة عسكرية داخل الدوحة، بالفعل. وسيرتفع هذا العدد إلى 60,000 بحدود 2022. نعم، بالحديث عن قطر يونس بالفلاح، يعني قطر وعدت بضخ 15 مليار دولار من الاستثمارات المباشرة في تركيا. هل هذه الخطوة يعني تعد خطوة قادرة على الحد من تهاوي الليرة التركية، أم تعد يعني مجاملة بين قطر وتقارب بين الدوحة وأنقرة؟ أنا أظن أنه هي يعني إجراء رمزي، يعني بمعنى أنه أنت كاين تحالف ما بين تركيا وقطر ومعروف سياسيا قوي للغاية يعني في المنطقة. كانت هناك يعني ردة فعل قطرية تجاه الأزمة في تركيا، أنه رغبة إلى دفع مجموعة من الأموال قدر مبلغ 15 مليار دولار كنوع يعني من تحسين الصورة الاقتصاد التركي، لأنه جاءت في ظرفية صعبة. وأنت تعرف أنه مسألة الرمزية في أسواق المال جد مهمة، يعني مسألة حتى في يعني لا تيوري دو سينيال، مسألة نظرية على نفسية المستثمرين وعلى إعطاء ثقة في هذا الاقتصاد حتى يتم فيما بعد. ولاحظنا أنه كان في يعني رجوع طفيف، يعني الارتفاع طفيف في الليرة مقارنة بالأيام التي سبقت، وحتى محاولة للاستقرار. لكن بالنسبة لتركيا والأزمة في تركيا، أنا أرى أنه في جانب اللي هو مرتبط بالعلاقات مع الولايات المتحدة الأمريكية. اليوم أنه هذه علاقات استراتيجية مع الولايات المتحدة الأمريكية، الدولة هي عضو في منظمة الناتو. حتى الساعة لم نرى تصريح مباشر من مؤسسات الدولة العميقة الأمريكية، من الاستابليشمنت، مثلا من وزارة الدفاع البنتاغون اللي عنده القدرة أو لديه علاقة استراتيجية قوية مع تركيا، هو لم يخرج بأي تصريحات معادية. التصريحات كلها تخرج من البيت الأبيض. لكن في هذه النقطة نريد أن نوضح نقطة جد مهمة، أنه ترامب لديه هدف مهم ما نراه، يعني لا في فرض عقوبات على إيران أو في فرض ضغط اقتصادي على تركيا أو حتى في بعض العقوبات على روسيا مؤخرا. الهدف الاستراتيجي الجائزة الكبرى هي الصين. هو يحاول المرور للصين بشكل مباشر عبر استهداف كل الحلفاء الاقتصاديين للصين. رأينا هذا الأمر مع إيران، رأينا كذلك هذا الأمر يعني مع روسيا، وفي نفس الوقت مع تركيا. هي محاولة لتقليم أظافر كل هؤلاء الحلفاء حتى يصل فيما بعد إلى مرحلة يمكن أن يتفاوض مع الصين، لأنه يدرك أن الصين هي المنافس الحقيقي للاقتصاد الأمريكي استراتيجيا تكنولوجيا واقتصاديا. هذا هي رؤية ترامب. الجانب الآخر المرتبط بالاقتصاد التركي، أنا أظن أنه هو وصل يعني المرحلة من التشبع كاقتصاد صاعد. فعلا هناك حاجة لتطوير قطاعات أخرى، يعني لم يمكن أنك تعتمد على الاقتصاد طول الوقت بالسياحة أو بقطاعات مثل قطاع النسيج أو قطاعات معينة. لا، في حاجة إلى الصناعات الثقيلة، إلى التكنولوجيات باعتبارها يعني هدف مهم بالنسبة لتركيا. وهناك نقطة أخرى، أنه في السنوات الأخيرة، وربما قد أذكر يعني على الأقل في 10 سنوات الأخيرة، تأثر الاقتصاد التركي نتيجة للسلوك السياسي لتركيا. يعني أنه دخولها في مجموعة من معسكرات، سواء رأينا يعني موقفها في سوريا، موقفها في مصر، موقفها في مجموعة من الدول. سياسة خاصة بأردوغان فقط يريد التحكم في محاولة فرض النفوذ، يعني بسط النفوذ. أي دولة اليوم، حتى إيران نفس المشكل، أنك عندما تريد أن تحول بلدك إلى إمبراطورية وعلى أو البنك دولة المركزي أيضا وعلى السياسة النقدية في البلاد أيضا. نعم، أردوغان يحاول أيضا السيطرة على السياسة النقدية في البلاد وعلى البنك المركزي، يثير مخاوف الأسواق. هذه وضحت يعني عبر تعيين صهره كوزير للاقتصاد، وهذه على فكرة كانت نقطة من بين الانتقادات التي وجهت حتى من طرف أسواق المال، لأنه الاتجاه العام كان يعني من خلال السياسة الاقتصادية لأردوغان هي سياسة نيوليبرالية بامتياز. يعني هو يريد فعلا تحويل تركيا إلى مركز مالي كبير في المنطقة يمكن من خلاله إجراء كل التحويلات المالية. لكن المشكلة، وأنا هنا أوضح هذه النقطة، لاحظنا هذه المسألة مع تركيا ولاحظناها مع مجموعة من الدول الاقتصادات الصاعدة كالبرازيل وكجنوب أفريقيا، التي اليوم تعاني من معدلات نمو منخفضة إن لم تكن معدلات سلبية. هناك ظاهرة اليوم في الاقتصاد يمكن تسميتها بالمستوطنات الاقتصادية، أنك تأتي بمجموعة من الشركات الكبيرة ومن بنوك عالمية تستثمر عندك، تستفيد من هذه الأرض، تستفيد من خيرات هذا الاقتصاد، فيما بعد يمكن أن تنتقل إلى بلد آخر، لأنه الاقتصاد عولمي. يعني بسهولة يمكن أن تخرج اليوم. عندما أمر ترامب الشركات الأوروبية أن تخرج من إيران، خرجت بيجو سترويل، على الرغم من أنه هذا كان سوق يمثل 13% من توتال أيضا انسحبت. توتال خسرت ملياري دولار في صفقة في إيران وخرجت. إذن هناك حالة من الاستيطان الاقتصادي إن لم يكن هناك اقتصاد محلي مبني على مقاولات محلية قوية ومنشآت محلية وسياسة اقتصاد دولة، لا يمكن لأي اقتصاد بلد أن يتطور.
الفكرة واضحة. شبل سبع، أنقرة تتقدم بدعوى لدى منظمة التجارة العالمية ردا على الرسوم الجمركية التي فرضها الرئيس الأمريكي على المنتوجات التركية. تركيا أيضا ردت بالمثل. يعني هذا النوع من التوتر بين أنقرة وواشنطن هل سيستمر برأيك بشكل يعني مطول؟ وهل أنقرة في نهاية المطاف في حاجة إلى مساعدة مالية ملحة مستعجلة حاليا؟ يعني في شأن المسألة الحقيقة كما ذكر الأخ، في المسألة الاقتصادية مسؤول عنها أردوغان شخصيا. يعني اللي حصل أن الرساميل المستثمرة الغربية في تركيا، المحافظ الغربية التي استثمرت أموالا طائلة بين 1998 و 2008، المحافظ السيادية سواء كانت بالولايات المتحدة الأمريكية أو غير الولايات المتحدة الأمريكية، هي اللي رفعت النمو في تركيا. المعجزة التركية عملتها الرسامين الأجنبية. هل الرسامين انسحبت كلها من حوالي السنة تقريبا، سنة ونصف. يعني عندما بدأت تسوء العلاقات التركية الإسرائيلية، التركية الأمريكية، التركية الألمانية أيضا، عندما انسحبت المحافظ من تركيا، مما أجبر أردوغان على فعل شيئين، عمل شغلتين. أول مسألة عملها هو أنه عمل انتخابات مسبقة، يعني سبق الانتخابات بكم شهر، وبهالوقت سمح أو بالأحرى ضمن للبنوك أن تعطي قروضا للقطاع الخاص بشكل عام الاستهلاكي في تركيا بضمانات من الحكومة 30%. يعني أي قرض بيعطيه بنك، إذا فلس الشخص في 30% بيحصل عليها البنك. هذا يعني لتعويض عن الرسامين الأمريكية التي انسحبت من تركيا. هالمسألة من جديدة، قديمة، عمرها السنة تقريبا. واستطاع بشكل اصطناعي لسنة من الزمان أن يرفع النمو إلى 5.8%، يعني تقريبا قد الصين. استطاع، لكن النمو اصطناعي بمعنى لأنه استهلاكي. هل النمو استهلاكي يعني معناتها استيرادي أكثر، لأنه مثل ما قال الأخ العجز التجاري كبير في تركيا، وبالتالي بس هذه مسألة قديمة. الخارج أيضا بس هذه مسألة قديمة، ما مسألة جديدة. يلي صار جديد هو إنه الليرة التركية، القروض اللي تعطيت في للشعب التركي كانت كبيرة لينجح في الانتخابات، ونجح في الانتخابات. هذا الشيء عندما حصل لم نرى أحد يعني يقول أن أردوغان ديكتاتور أو أردوغان سيء أو لديه مشاكل أو يعني يتصرف بشكل غلط. هلا الآن عندما حصلت المشكلة مع الولايات المتحدة الأمريكية، وهي مشكلة سياسية حتى الآن، ممكن أن تصير اقتصادية، لأن العقوبات الرسوم الجمركية لا شيء. يعني تركيا علاقاتها كلها مع أوروبا ومع الصين، وليست مع الولايات المتحدة. على الرغم من تهديدها بمقاطعة المنتوجات الأمريكية لن تؤثر بشكل كبير على الاقتصاد بالاستيراد. يعني آيفونز، يعني هو الخطوات اللي عم ياخذها هلا كلها إيجابية وجيدة. يعني كل الخطوات عم يحاول أن يحصل على تمويل من 3 دول في العالم. الدول هي التي لديها فائض مالي، يعني ما في غيرهم أصلا في العالم هلا عنده فائض مالي كبير. إني قطر، السعودية مثلا عند عجز بالميزانية، لا تستطيع حتى لو أرادت لا تستطيع. إن ألمانيا وهن الصين. والثلاث يعني الأول قطر أعطى 15 مليار، الصين بعثت ب 59 ملياردير صيني لنهار أمس أو الأمس وصلوا إلى تركيا لإنشاء مشاريع ضخمة في تركيا، اتفاق مع تركيا. وألمانيا سيزورها عما قريب أردوغان. إذن هذا الشق جيد. الشق الثاني وهو ديماغوجي سياسي، يقول لهم لا تشتروا آيفون. والحقيقة هو المشكلة الاستهلاك التركي أنه استهلاك إلكترونيات أمريكية، يعني استيراد لا تصدير، وبالتالي هو يزعج أكثر الشركات الأمريكية من ما هي تزعجه. إذن الخطوات التي أخذها جيدة جدا من هالناحية هذه. ما في يعني طبعا متأخرة، كان المفروض يفكر الشيء قبل الانتخابات وما يفكر بالانتخابات قبل، ولكن كما نعلم نحن يعني الناس بيفكروا بالانتخابات قبل شعوبهم. ولكن اللي حصل الآن جيد. المشكلة الآن هي هل ينتقل الصراع الأمريكي التركي إلى صراع اقتصادي، أي عقوبات تضعها الولايات المتحدة على كل من يتعامل مع تركيا بالدولار كما فعل مع إيران. هنا مشكلة أخرى تطرح. ولكن إذا هذا حصل يعني فينا نحن مقبلون على أزمة كبرى في أوروبا وفي الشرق الأوسط.
في انتظار ذلك محمد الألفي، أردوغان يقول يعني في نهاية المطاف هذا النوع من العقوبات وهذا النوع من السلوك الأمريكي يصفه بالعدواني تجاه تركيا، يقول إنها في نهاية المطاف يعني مؤامرة ضد تركيا وضد الاقتصاد التركي. هل برأيك يعني الرئيس التركي رجب طيب أردوغان سيتمكن من تجاوز هذه المرحلة من انهيار الليرة التركية، من التوتر العلاقات مع واشنطن بهذه السياسة، بنهج هذه السياسة الحالية أم لا؟ شوف، خلينا نقول الشق الاقتصادي لن تعود الليرة إلى ما كانت عليه، لأنه بيحتاج هو عنده بصورة عاجلة مطلوب أنه يسدد 50 مليار دولار ديون، مطلوب انه عنده في السنه من اعتبارا من الان وحتى العام ونصف القادمين حدود 180 مليار دولار لابد ان تسدد. ولما يخرج هو 180 مليار دولار، انا عاوز 50 مليار بصوره عاجله، ومن هنا لسنه ونص التوتال 180 مليار. طب ال 180 مليار دول هل هناك تدفقات نقديه مباشره تعادل نفس المبلغ لتبقى الليره على ما هي؟ مش هيحصل، ومحدش هيحط الارقام دي خالص. النقطه الثانيه، الرئيس التركي او الساسه الاتراك ارتبطوا باجنده ايديولوجيه ومشروع امريكا في الشرق الاوسط، وهذا المشروع امريكا غيرت اجندتها السياسيه في العالم. كانت الاجنده مستمره من بعد اوباما حتى العام 2018 الى شهر مارس او ابريل، وتغيرت الاجنده بشكل مختلف تماما، والساسة الأتراك لم يضعوا في حسبانهم تغير الأجندة الأمريكية، وأن المشروع اللي كانوا بيشتغلوا عليه اللي وقف به أردوغان في ميدان الاستقلال وقال نحن في 2004 نحن مشروع نحن فاعلين في مشروع الشرق الأوسط الكبير، هذا المشروع قد انتهى ودفن وقبر نهائيا، والأتراك ما زالوا يعملون في ظل هذا المشروع، الرغم من أن من صنعوه ومن خلقوه غيروا الأجندة في مارس 2000 أو أبريل 2018. ده جزء. الجزء الثاني أنه بدأ أنه هو كان بيلعب بكارت الهجرة. ألمانيا قالت نحن نرفض هذه الإجراءات لأن لها استثمارات كبيرة هناك وعندها جاليات كبيرة موجودة، فهي بتلعب لفظيا فقط ولن تقدم دعم مالي. فرنسا قالت لا يعجبنا هذا السلوك الأمريكي تجاه تركيا ولن تقدم دعم مالي، وإلا كانت فلحت في إيران. أنت حتى تنجو توتال خرجت أول امبارح يعني كمان بالفعل، والاتحاد الأوروبي يعني فللأسف الإجراءات اللي خدها الرئيس التركي محتاج إجراءات تقشف كبيرة جدا، محتاج إعادة هيكلة الاقتصاد التركي على أساس اقتصاد منتج وليس اقتصاد ريعي مستهلك كما تفضل السادة الزملاء. والحاجة الثانية أن يتخلى أردوغان عن أجندته في المنطقة، لأنه هو في 2023 الرجل بيهدف إلى أنه تكون له أجندة سيطرة، ولن يصل إلى هذه المرحلة، وهو على عداء مع معظم الدول القريبة منه، وبالتالي هو في مرمى نيران الجميع حتى من كانوا حلفاء تركيا من أيام إنشاء قاعدة إنجيرليك سنة 52. نعم يونس بالفعل سمعت إلى ما قاله ضيفنا الكريمين هنا، يعني هل نتوقع كما أشار إلى ذلك الدكتور شبل السبع أن تصل هذه التهديدات الأمريكية إلى عقوبات في نهاية المطاف كما كان الشأن مع إيران في حال تصلب الموقف التركي تجاه الولايات المتحدة؟ هي فرضية موجودة، لكن أنا أظن أنه صعب التحقق، لأنه هم في حاجة لبعض. يعني بمعنى أن الولايات المتحدة الأمريكية في حاجة لتركيا في الملف السوري، حاجة إليها في الخليج، في حاجة إليها كدولة يعني في منظمة الناتو، وتركيا في حاجة للولايات المتحدة الأمريكية باعتبارها أنه كانت يعني جزء من استراتيجية الولايات المتحدة الأمريكية لغاية الساعة. وحتى ما يحصل اليوم يعني من تراشق إعلامي وفي تراشق تصريحات، هناك عمل دبلوماسي خلف الكواليس، هناك لقاءات بين ممثلين عن وزارة الخارجية التركية وممثلين عن وزارة الخارجية الأمريكية. تركيا أنه نموذجها السياسي هي دائما هذه الفكرة دبلوماسية البازار، يعني مسألة الخطاب المفارقة بين الخطاب السياسي والسلوك البراغماتي. يعني حتى لو ترى أنه مسألة هو يدعو المقاطعات الآيفون، لكن في نفس الوقت يجري محادثات مع الأمريكيين ويحاول تفاوض الوصول إلى يعني حالة يمكن وصف بأنه حالة مساومة بارجنين بين البلدين. نواصل في الجزء الثاني. شكرا جزيلا لك. ختام الجزء الأول من برنامج الأسبوع الاقتصادي، وقفة مع فصل إخباري ثم نعود لمواصلة النقاش، فابقوا معنا. أهلا بكم مشاهدينا من جديد في الجزء الثاني من برنامج الأسبوع الاقتصادي. نواصل النقاش في حلقة اليوم. في هذا الجزء الثاني نتساءل عن أسباب ارتفاع نسب البطالة في الدول العربية، خاصة لدى الشباب حاملي الشهادات العليا في كل من المغرب وتونس. المغرب حيث اعتبر العاهل المغربي الشباب الثروة الحقيقية للبلاد، ودعا إلى وضع قضايا الشباب في صلب النموذج التنموي الجديد. نتساءل أيضا
عن واقع الشباب في تونس. دائما مع ضيوفي هنا في الاستوديو الدكتور محمد الألفي الخبير في الاقتصاد السياسي. أهلا ومرحبا بك من جديد. يونس بالفلاح أستاذ الاقتصاد السياسي في المدرسة العليا للتجارة بباريس وأوروبا. أهلا بك من جديد. شبل السبع الخبير الاقتصادي وأستاذ الاقتصاد في جامعة السوربون. أهلا ومرحبا بك. قبل الدخول في النقاش نتابع مقطع من خطاب العاهل المغربي. غير أن ما يحز في نفسي أن نسبة البطالة في أوساط الشباب تبقى مرتفعة، فمن غير المعقول أن تمس البطالة شابا من بين 4 رغم مستوى النمو الاقتصادي الذي يحققه المغرب على العموم، والأرقام أكثر قساوة في المجال الحضري. ورغم المجهودات المبذولة والأوراش الاقتصادية والبرامج الاجتماعية المفتوحة، فإن النتائج المحققة تبقى دون طموحنا في هذا المجال. إذن خطاب العاهل المغربي في ذكرى ثورة الملك وشعب محمد الألفي. الملك المغربي يدق في نهاية المطاف ناقوس الخطر. شاب من بين 4 شباب في المملكة المغربية في دون فرصة عمل. يضيف العاهل المغربي يقول: لا يمكن أن نقبل للنظام التعليمي أن يستمر في تخريج أفواج من العاطلين، خاصة في بعض الشعب الجامعية التي يعرف الجميع أنها يعني في نهاية المطاف يجدون صعوبة في التخرج. كيف يمكن أن نفسر هذه المفارقة؟ دولة تحقق نسب النمو، في نهاية المطاف شباب عاطلون عن العمل. شوف حضرتك، يعني أنا تابعت خطاب عيد العرش يوم 29 وتابعت الخطاب أمس اللي هو ثورة الملك والشعب، والخطاب الثاني مكمل للخطاب الأول ويدعم بعض النقاط اللي طرحها جلالة الملك في يوم 29 في خطاب عيد العرش. وحتى أمس لما تكلم عن هذا، المشكلة ليست مشكلة المغرب وحده، المشكلة أنه في يعني معظم الدول العربية بتشتغل على التعليم الكمي وليس الكيفي. دي نقطة في منتهى الخطورة، يعني يجب الانتباه ليها. دي نقطة. النقطة الثانية اتكلم هو على طبعا في مشكلة تانية مهمة في الدول العربية، عدم ربط التعليم بسوق العمل. بمعنى ان احنا ما عندناش اليات واضحة للتعليم ولا اليات اقتصادية واضحة. بمعنى ان انا بقول ان انا عندي خطة طموحة، ان انا مستهدف تكنولوجيا، عاوز اشتغل في قطاع انتاج البرمجيات، فبالتالي هبتدي اركز في التارجت بتاعي على 20-15 سنة اللي جاية، ان انا هيكون عندي كذا. ما بقولش ان انا عاوز اعمل نقلة في قطاع الطبي، فبركز ان انا تخريج دفعات اكبر ومتخصصة، بحيث ان انا ما فيش دولة عربية عندها فيلد محدد تقول أنا متميزة في. عارف لو كل دولة متميزة في 1 2 3 4 واشتغلت عليهم وربطت التعليم بسوق العمل، هننجح إن احنا نشوف شكل للتعليم وشكل للاقتصاد. ده جزء. الجزء الثاني مسألة في منتهى الصعوبة، هي الأجهزة التنفيذية للدولة. يعني دائما القيادة العليا تضع سياسة أو رؤية، لها رؤية في مشروعات محددة للدولة. ده جزء. الأجهزة التنفيذية بتتلكأ في التنفيذ. جزء بقى لأن في حكومات ائتلافية، الخلافات الحزبية، وده عليها جلالة الملك قال لهم تخلوا عن الخلافات الحزبية الضيقة داخل الحكومة وانتبهوا إلى ما يفيد الشعب. طبعا ده حصل، احنا شفناه. تلكؤ الحكومة السابقة حصل، سبب مشكلة في الحسيمة، رغم أن جلالة الملك اعتمد مشروعات تنمية الحسيمة في 2015. تلكؤ الحكومة السابقة وخلافات البينية بينهم كأحزاب في الحكومة الائتلافية يعني حصل بسببه إبطاء ومشاكل. النقطة الثانية مسألة الناس اللي بتعمل فيدنج للقيادة، اللي بيعملوا فيدنج، المقترحين، المستشارين. هنا في جزء خطير جدا الدول العربية لا تنتبه ليه. الناس اللي بتعمل فيدنج للقيادات العليا دول مهمين، مستشارين الوزراء، مستشارين رؤساء الدول والملوك. انت النهاردة لما بتيجي تعرض حاجة لازم تجيب ناس عندها رؤى. الناس لها رؤى في تنمية الدولة، تعرف الدولة في كل شبر من شمالها إلى جنوبها، من شرقها لغربها. تشوف إن يعني على سبيل المثال، خلينا أديك نموذج في المغرب. يعني المغرب النهاردة لما ابتدى بنور 1 ونور 2 والطاقة الشمسية، هم اعتبروه كمشروع ككومبليت كيت كده، خلاص احنا عملنا ده. لا، طب النهاردة انت ما اشتغلتش عليه ليه؟ ده دور بقى الناس اللي بتعمل فيدنج للمسؤولين. النهاردة ما جيتش قلت ليه احنا في القطاع ده عاوزين ننمي، وانت عندك شمس ومنطقة، يعني لو مشي هو من المنطقة الشرقية بالعرض من تحت لغاية لو مر بقى بالرشيدية، أرفود، الريصاني، حتى ورزازات، المنطقة دي كلها صالحة، وحتى الجنوب الشرقي والغربي. ما قلتش ليه انا هشتغل اعمل في المجال ده.
في الفيلد ده هنميه، وهعمل للشباب انه يشتغلوا كل 10 شباب اعمل لهم شركه، مش بس صناعات، اعمل لهم شركه يشتغلوا ينتجوا الطاقه. وعندك اوروبا محتاجه طاقه، اول مشتري عندك فرنسا، وتاني مشتري اسبانيا. ده جزء مهم. النقطه الثانيه لما تيجي تشوف مساله المناطق الجهويه، لما قلنا اللامركزيه، عدم تمركز القرار في العاصمه الاداريه، ده عظيم جدا. لكن خلينا نكمل بس الفكره دي. لما اجي اقول لامركزيه، لما يبقى في بعض الجهات 80% من موازنته مرتبات، فبالتالي هو قادر، ولا بد ان اعود الى المركزيه الماليه، لان في جهات لا تملك وليس لديها ادوات، وحتى لو لديها أصول أو أدوات ليس لديها كوادر لتنمية هذا، فلا بد أن يكون القرار. يعني مش هنشوفنا جلالة الملك امبارح بيطالب الشركات، بيطالب المسؤولين والجهات التنفيذية بدفع مستحقات شركات المقاولات وإلا تعرضت للإفلاس. فإذا هو مس نبض المشاكل، فعلى الجهات التنفيذية التحرك، وإلا أعتقد أنه هيكون في قرارات أخرى. بالفعل يونس بالفلاح، يعني كما أشار إلى ذلك محمد الألفي، يعني هل في نهاية المطاف يجب أن ينتظر المغاربة أو الشعوب في الدول العربية أن يتحدث رئيس الدولة ويعطي التوجيهات من أجل أن يعني يتم حل هذه المشاكل العالقة؟ يعني الأمور واضحة كوضوح الشمس، يعني لماذا يتم التأخير في تطبيق هذا النوع من الإصلاحات، سواء تعلق الأمر بالشباب أو باستراتيجيات تنموية أخرى؟ وأيضا الحديث عن هذا النموذج التنموي الاقتصادي الجديد في المغرب، هل هناك فعلا نموذج تنموي جديد في المغرب؟ أنا أظن يعني عندي مجموعة من النقط، يعني تعليقا على الخطاب، وحتى على ما بروز خلال الفترة الأخيرة خاصة في المغرب. يعني النقطة الأولى أنه فعلا هناك إعلان صريح من طرف أعلى يعني سلطة في البلاد اللي هو الملك، أنه في فشل للنموذج التنموي، وأنه المبادرة الوطنية للتنمية البشرية فشلت تماما في المغرب، وأنه مجموعة من الاستراتيجيات القطاعية التي كانت تعرف، يعني مثلا بلان إيمرجنس، برنامج إقلاع، واللي كان مهتم بالصناعة، ومجموعة من البرامج الأخرى تم فشلها وإفشالها بغرض سياسي خلال الفترة الأخيرة. النقطة الثانية المهمة أنه مسألة بناء التنمية هي مرتبطة بشكل أساسي بالتعليم. هناك مشكل حقيقي وإشكالية حقيقية في التعليم في المغرب، مرتبطة بما قاله الأستاذ محمد في مسألة ارتباطها بسوق العمل، في مسألة الكم والكيفية، وحتى في مسألة عدم الاستفادة يعني من بعض الكفاءات. يعني أنت عندك المغرب من أكبر المصدرين للكفاءات في الخارج، يعني أجيال وراء أجيال، أي المهندسين وأطباء وكلهم كيهاجروا، وفي النهاية أنه هناك يعني محصلة أنه البلد يعاني صراحة من مسألة الموارد البشرية. النقطة الأخرى أنه على الرغم مما يقال عن الاقتصاد المغربي أنه يتطور، إذا لاحظنا الأرقام، الناتج الداخلي الخام لم يتطور بالشكل المطلوب خلال 10 سنوات الأخيرة. عندك عجز تجاري مستمر يعني، وأصبح يعني مزمن. المغرب لم يستفيد من اتفاقيات التبادل الحر مع سواء لا مع وحتى الوضع المتقدم مع الاتحاد الأوروبي. الاتحاد الأوروبي يستفيد أكثر من هذا الوضع المتقدم. اتفاقية التبادل الحر مع الولايات المتحدة الأمريكية المغرب خاسر فيها. هناك نقطة أخرى يعني اقتصادية يجب النظر إليها، هي مسألة استغلال بعض الفرص. علاقاتنا استراتيجية مع الخليج ولا نستغلها في مسألة تمويل المشاريع. يجب البحث عن فرقاء جدد. كان من الممكن يعني بحكم الموقع الجغرافي وبحكم الدور السياسي المغرب يعني في افريقيا على وجه التحديد، كان ممكن ان يكون له علاقه استراتيجيه مع الصين، وقد يكون بوابه للاستثمارات الصينيه في افريقيا والاستثمارات. ما هو العائق؟ لماذا لا تعمل الحكومات يعني لحد الان على تطبيق هذا النوع من الاستراتيجيات؟ ان هناك مشكل مؤسسات في المغرب بشكل كبير واضح هذا. يعني هناك حاله من عدم الاستمراريه في البرامج، هناك حاله من ان هناك تضارب أو صراع مؤسسات، وهذا واضح يتجاوز حتى مسألة الأحزاب. نضيف على هذا نقطة أخرى، هي مسألة غياب الانسجام والتنسيق بين البرامج القطاعية، بين كل هذه الاستراتيجيات التي تفتح. هي في واقع الأمر ليست هناك رؤية شاملة متكاملة لهذه البرامج قادرة على تحقيق. وأنا أظن أن الاتجاه العام أن كل الدول اليوم تتجه نحو رؤية يعني 20 سنة 30 سنة الأمام يمكن من خلالها العمل عليها، وأن الحكومات التي تأتي عبر الانتخابات يجب أن تلتزم بهذا البرنامج، لأنه دور الفاعل السياسي هو دور تنفيذي، ليس دور لعب الشو السياسي أو البحث عن مكاسب سياسية. يضافها إلى هذا نقطة مهمة، هي مسألة الفساد الإداري والمالي المستشري في الإدارة المغربية. وأنا هنا يعني يجب أن أضيف أنه نقطة مهمة، هناك رجال أعمال في المغرب استفادوا بالطول وبالعرض من كل مدخرات هذا البلد، عليهم الآن أن يدفعوا
تجاه هذا البلد، وأن تتم هناك حالة يعني من المحاكمات المحاسبة الحقيقية والمحاسبة الحقيقية. لا يكفي فقط فصل المسؤولين، ولكن يجب محاكمتهم واسترداد الأموال المنهوبة، لأنه هذا أول خطوة باتجاه تحسين مناخ الأعمال في المغرب. شبل السبع، البطالة أكثر شدة بين النساء في الدول العربية، 43% مقابل 13% فقط على المستوى العالمي. كيف نفسر ارتفاع معدلات البطالة لدى الشباب وخاصة لدى حاملي الشهادات العليا في الدول العربية، خاصة هذه الدول التي لا تعيش على وقع أزمات سياسية أو دينية أو حروب؟ حال هنا عن المغرب وتونس طبعا. البطالة هي تحصيل حاصل وليست سبب يعني ولا يعني تحصيل مسألة عدم تناسب العلم مع العمل، متطلبات السوق يعني حسب ما قال الأخ. ولكن الشق الأساسي لتخفيف البطالة هو الرساميل، هو الاستثمارات. والبلدان الشرق الأوسط بمجملها لا توجد لديها رساميل كافية لتستثمر لتخفيف البطالة خاصة عند الشباب. يعني باستثناء طبعا دول الخليج، يعني في فترة ماضية كمان، لأنه حتى هلا عندهم حتى دول الخليج بدأ بتسريح العمالة الأجنبية بالفعل. حتى السعودية عندها مشكلة في المملكة السعودية وفي غيرها من الدول. نحن إذن أمام نقص بالاستثمارات. هذه الاستثمارات يعني شو مصدرها إجمالا؟ هي المحافظ الدولية التي تستثمر في بلد ما أو آخر في فترة معينة، عندما يدخل صندوق النقد الدولي على هذا البلد. يعني يجب شرط أساسي أن يكون في هنالك صك براءة من صندوق النقد الدولي والبنك الدولي طبعا. بالنسبة مثلا هنالك بلدان فقط في كل الشرق الأوسط حيث تنخفض البطالة على العمل بشكل عام، مش الشباب بشكل عام، هن مصر والمغرب. بالصدفة مصر والمغرب هم الدولتين اللي عندهم اتفاقات مع صندوق النقد الدولي، وأفضل اتفاقات في العالم بالنسبة للدخل القومي. يعني مصر عندها 12 مليار أخذته من صندوق النقد الدولي، والمغرب كمان عطوه قرض احتياطي منذ فترة من صندوق النقد. والصندوق النقد يعني عنده تقارير كتير إيجابية عن المغرب العربي. هلا بالصدفة دول دولتين يلي انخفضت فيهم البطالة لأنه إجوا عليهم رساميل لأسباب طبعا سياسية. أنا لا أستطيع أن أرى سبب آخر إلا سبب سياسي. مسألة التجديد الإلزامي في المغرب الذي يعني دخل حيز تنفيذ صدق عليه المجلس الحكومي مؤخرا، هل برأيك هي فكرة جيدة للحد من البطالة خاصة لدى صفوف الشباب، بما أن التجديد يعني يشمل الشباب بين 19 إلى 25 سنة؟ يعني هنالك وجهان للمسألة، بخفف البطالة من جهة، ومن جهة تانية نحن فتنا فترة تخفيف من الليبرالية في العالم. يعني عندنا قومية حمائية عم بتسيطر أكثر وأكثر. يعني حتى بفرنسا، حتى بألمانيا، وحتى بإنجلترا، وين ما كان سيكون التجنيد الإجباري مسألة أساسية بالسياسات في العالم نتيجة الوضع الجديد اللي انتهاء النيوليبرالية بشكل الحالي، وبالتالي تخفيف البطالة وكمان ضم الصفوف نعم. محمد الألفي، كما أشرت لذلك تابعت خطابي الملك المغرب، يعني الخطاب واضح في نهاية المطاف، يقول شاب من بين 4 يعيشون في خط البطالة، في مستوى البطالة. الحكومات المتعاقبة منذ وصول الملك إلى الحكم إلى حد الآن أبانت عن فشلها في مقاومة هذه الظاهرة. كيف يمكن اليوم أن نتجاوز هذا الأمر، مشكلة الشباب خاصة حاملي الشهادات العليا، يعني يقدر عددهم بالآلاف أو بعشرات الآلاف بالأحرى؟ شوف زي ما تفضلوا السادة الزملاء الأفاضل، في خلل في الأجهزة التنفيذية للدولة. النهاردة لما الأجهزة التنفيذية دي خلقت مشكلة الحسيمة، جلالة الملك تدخل شخصيا وأصبح بيشرف بنفسه على التنمية هناك والأمور، وحتى خطاب المطاف يجب التخلي عن هذه الحكومات السياسية، عن هذه الحكومات وحتى حكومة تكنوقراط في نهاية المطاف، وحتى نتخلى عن الأحزاب السياسية. لا نتخلى، ولكن محتاجة إعادة هيكلة، ومحتاجة تدخل ملكي شخصيا من جلالة الملك. هو النهاردة لما تابع مشروع الحسيمة بنفسه اضطر إنه يتابع، وهدأت الأمور لأن بقى في إنجاز والناس شافت شيء بينجز على الأرض، وعمل خطاب عيد العرش من الحسيمة، ودي كانت رسالة لطمأنة الجميع، وحتى مش طمأنة الداخل فقط. أنا ملك للجميع، وبتكلم من داخل الحسيمة التي صورها البعض على أنها نار لا تطفأ، وأيضا وبعض ذهب إلى شيطنة أهل الحسيمة، ودي برضو كانت للأسف برضو مش كويسة. وزراء للأسف يعني. وبالتالي هو قال أنا ملك للجميع على أرض هذه الدولة،
وطمئن كمان المستثمرين. دي نقطة. النقطة الثانية، كما تدخل جلالة الملك في الحسيمة عليه أن يتدخل شخصيا ويتابع ويمسك بنفسه بملفات التنمية في المملكة، لأنه أصبح أنه النهاردة اللي جاي يشتغل لهدف سياسي عشان يعلي التون بتاع الحزب بتاعه، عشان يطلع يقول كما تفضل الأخ يونس، يطلع يقول نحن من لا أنت لا تصنع، أنت لا تصنع شيء، أنت من المفترض أنك تجيء بسياسة لو أنت حتى حزب ويتم تطبيقه على أرض الواقع. خلينا نقول بوضوح تام، النهاردة احنا بنتكلم على دولنا وعاوزينها تنجح وتكون حتى في مصف الدول المحترمة. النهاردة انت لما تكون حزب أمين لديك أمانة سياسية مع الناخبين، لا تعلي من تون بتاع الحزب واسم حزبك وتخلق شخوص. لا، انت لما تكون بتحترم نفسك وبتحترم شعبك، عليك أن تخلق أجندة عمل لمدة 20-30 سنة وتحطها للجميع وتطرحها للنقاش بين المتخصصين، وليس كما يطلق عليه بنموذج فوضوي الحوار المجتمعي. في الحوار المجتمعي العوام لا يستطيعون أن يحددوا مصير الدول، ولكن لو لدينا نخب 5% في المجتمع، نخب فاعلة، فإحنا نكون في وضع جيد جدا. اعمل أجندة 20-30 سنة وناقشها مع كل المتخصصين، وقول والحكومة اللي تيجي بعدك تنفذ وتقول لنا شكل التنمية هيكون ايه. انما النهاردة انت جاي مستني انه يتقال لك اعمل كذا، مستني يبقى انت جيت يعني. هو لماذا صارعتم من اجل السلطة؟ لماذا صارعتم وانفقتم اموال من تحت الطاولة ومن فوق الطاولة وخطبتم في الشعب وخدعتم الشعب؟ اسمح لي، وخدعتم الشعب المغربي بخطاب شعبوي، خطاب شعبوي لا يسمن ولا يغني من جوع. في النهاية انت بتقول له تعالى وبتقدم له حاجات كتير خادعة. النهاردة الناس عاوزة تشوف اسكان جيد، عاوزة تشوف طرق جيدة، عاوزة تشوف كذا. فالنهاردة الكلام لازم يكون واضح ومباشر. جلالة الملك كما تدخل في الحسيمة عليه أن يتدخل في كل الملفات وتكون على طاولته، وأن يراجعها بنفسه بفريق عمل مصغر، بفريق عمل مصغر، مستشارين ملكيين مختصين يعلو فوق الحكومة. واسمح لي، وينقل كمان هذا الفريق العمل المصغر ينزل عن مشروعات وينقل تقارير يومية. والحقيقة الإعلام هنا في المغرب ما بيقومش بدوره، عليه أنه يتابع المشروعات، ينزل يصور، يسمح له أنه يصور كل يوم ماذا تم من إنجاز. مسألة الإفصاح والشفافية في إنجاز المشروعات الإعلام لا يغطيها، والحكومة لا تريد التغطية حتى لتثبت عجزها. من لا يستطيع أن يقوم أنت تقاتل من أجل أن تصبح الحزب الأول أو في حكومة ائتلافية أو صاحب المقاعد الأعلى. نعم. إذا لم يكن لديك القدرة لأن تخدم بلدك وتكون أمين، عليك أن تقدم استقالتك وتحترم. إذا يجب على الحكومة في المغرب أن تقدم الاستقالة. إذا كان الملك سيتكلف بجميع هذه المشاريع التنموية الاقتصادية ويعني وجه بشكل يعني مباشر انتقاد لاذع لهذه الأحزاب السياسية التي لا تقوم بدورها، في نهاية المطاف ألا يجب ربما اتخاذ أو ربما العمل على قيام حكومة تكنوقراط أن تكون خالية من هذه الأحزاب السياسية؟ لا، المشكلة احنا ضروري من تعدد الحزبية وضروري من الحياة الحزبية في بلد ما، لكن أنا أريد أن أقول أنه فعلا هناك حالة وضرورة لإصلاح الحياة الحزبية في المغرب. أنه هذه الأحزاب تفتقر للكفاءات وتفتقر للبرامج وتفتقر حتى لرؤية اتجاه بلدها. لا يعرفون ما يصير يعني اقتصاديا، لا يعرفون ما يصير اجتماعيا. همهم الوحيد هو هم انتخابي أو هم كسب رضا المؤسسة الملكية، يعني في أغلب الأحيان هكذا. لا يمكن أن نعتمد على التكنوقراط في حكومة. التكنوقراط مهمين بالنسبة لمؤسسات الدولة أو المؤسسات التابعة للقطاع العام، لكن كحكومة هناك حاجة فعلا أنه هذه الأحزاب أن تتم العمل على جلب كفاءات، وأن تتم على الابتعاد على كل هذه الحسابات الضيقة، والدخول في مشروع مع المؤسسة الملكية قادر على تغيير صورة المغرب مستقبليا، وعلى فتح أعينها على أن هناك رهانات جيوسياسية واستراتيجية كبيرة. هناك امتياز مغربي كبير هو امتياز الاستقرار الأمني، يعني هذا كان يمكن الاستفادة منه خلال 10 سنوات الأخيرة بشكل رهيب مقارنة بكل ما يحصل في منطقة شمال أفريقيا والشرق الأوسط. لم يتم الاستفادة منه على مستوى السياحة، لم يتم الاستفادة منه على مستوى جلب الاستثمارات الأجنبية المباشرة، ودخلنا يعني في صراعات دستورية وغير دستورية، كلها صراعات فارغة يعني هدفها الأساسي هو تخفيض طاقة هذا البلد. وأنا أظن أنه هناك إرادة سياسية على الأقل موجودة عند المؤسسة الملكية يجب استغلالها في المستقبل. هذا فيما يتعلق بالمغرب. شبل سبعة في تونس، يعني أعداد المتخرجين من الجامعات في تونس وحاملي الشهادات العليا يفوق 250 ألف سنويا. كيف يمكن لبلد كتونس مهد ما سمي بالربيع العربي، شباب خرجوا للانتخابات
انتفاضة على ربما على نظام ديكتاتوري، كيف يمكن إقناعهم اليوم بأن لا فرصة عمل في نهاية المطاف، لا استثمارات، وسيبقى الحال كما هو عليه ليهاجروا في قوارب الموت إلى أوروبا؟ يعني طبعا حينقال انه بسبب الرشوه، بسبب الربيع العربي، بسبب مليون شغله. يعني على طول في عندنا اسباب يعني نلوم فيها الحكومات والانظمه. تونس نموذج جميل جدا في المنطقه العربيه حقيقه، ويعني هو النموذج اذا نجح يعني سيكون امثله لكل المنطقه العربيه. دولة شابه شابه ومتنوعه، واستطاعوا أن يحافظوا على الكثير من المكتسبات، وأيضا يتجرؤون يعني يطرحون أسئلة لا تطرح بأي بلد عربي آخر. على الأقل الأسئلة يمكن ما يكون عندهم أجوبة بعد، بس ما مهم. بالنسبة لتونس المسألة هي مسألة رساميل فقط لغير، يعني نرجع للفكرة الأولوية. بس بدي أعطي رقم واحد. مصر انخفضت البطالة عن العمل 2% بسنة، من 11.5 ل 9.5. شو صار بمصر بين السنة الماضية والسنة حتى انخفضت البطالة؟ في مشاريع كبرى في مصر يعني. من وين اجوا المشاريع الكبرى؟ اجوا الألفي ربما قد يجيب على هذا السؤال. اجوا من صندوق اجوا من صندوق النقد الدولي. اوكي طيب. اجى شوي من السعوديه. اوكي بس ما بشكله غير 15 مليار بالنسبه للدخل القومي من الشعب المصري ايضا، منه كتار. الشعب المصري اكتتاب له. بس اللي ما بيعرف العالم انه في المشاريع الضخمه اللي حاصله في مصر، اهم مشاريع هي روسيه. روسيا تتكفل بتمويل على 15 أو 20 عام 40 مليار، يعني روسيا الفقيرة المعاقبة، لخلق 3 مولدات نووية كبرى في الصين، في مصر. الصين أيضا دخلت في مشاريع كبرى. هلا بالنسبة للمغرب الظاهر في طنجة في اتفاق صيني مغربي جديد حصل ب10 مليارات دولار، يعني منه مشروع صغير. وممكن يعني نحن اتينا على مرحله لكثره العقوبات الموجوده على الكره الارضيه. تونس ممكن تستفيد من استثمارات نتيجه قصه المنشأ. يعني تونس بلد لن يعاقب ولا يريد حدا يعاقبه، فأي شركة صينية أو روسية أو تركية أو مهما كانت تستطيع أن تستثمر في تونس، وتونس قريبة من أوروبا وتصدر إلى أوروبا أو للولايات المتحدة الأمريكية. نحن دخلنا بنمط جديد من الاستثمارات تستفيد منه البلدان العربية، خاصة في المغرب العربي، بالتحديد في المغرب العربي، من نتيجة لتداري العقوبات التي تحصل على الدول الأخرى. يعني هجرة الرساميل من هذه الدول التي عليها عقوبات مثلا كإيران، سوريا، تركيا، الصين إلى محمد الألفي. هل يمكن أن يتفائل الشاب العربي اليوم بإمكانية ولوجه إلى فرص العمل في بلدانه الأصلية دون يعني الحاجة إلى الهجرة إلى دول أخرى؟ شوف، خلينا نتكلم فيها بوضوح تام، بواقعية على الدول أن تذهب إلى إنشاء مشروعاتها القومية أو اللي هي الملفات اللي عاوزة تشتغل فيها 20-30 سنة اللي جاية، وتؤهل الشباب عليها يلاقي فرص عمل وتجذب رؤوس أموال. لأن أنت تعلم في رؤوس الأموال هناك استثمارات قصيرة الأجل ومتوسطة الأجل وطويلة الأجل. ده عكس التدفق النقدي المباشر. يعني في 4 أنواع النهارده بنشتغل عليهم. فبالتالي الدولة اللي عندها الرؤية واضحة هتجيب استثمارات في اللي هو هتجيب التدفق النقدي المباشر، هتجيب قصير الأمد، متوسط الأمد، طويل الأمد. النهارده لو ما فيش الكلام ده مش هيحصل حاجة. النهارده على الدول ان هي تستفيق من غفلة الاستيراد، تبدأ تنتج محليا. الأول إنك عليك إنك تنجح محليا حتى تصبح عالميا. يعني إحنا من كم سنة كان في لابورج هنا معرض صناعات الطيارات أو الصناعات المغذية للطائرات، كان في 102 شركة مغربية بتصنع مكونات للبوينج وإيرباص، وحوالي 70 شركة تونسية. دول الدولتين الوحيدين اللي كان فيهم. والنهاردة الأعداد دي بتنخفض. تونس عندها مثلا، لو نموذج سريع على تونس لديها طول عمرها فيها تعليم محترم، فيها شخصيات مثقفة، فيها يعني مش هنتكلم على حاجة جديدة، لا بالعكس، دولة لها ثقل ثقافي وفكري وفيها ناس محترمة. لكن النهاردة النموذج السياسي التونسي والتخبط السياسي داخل تونس يخيف أي دولة أنها تأتي باستثمارات، لأنه الوضع غير مستقر في مناطق في تونس معزولة عن حكم الدولة.
نعم. وده كارثي يعني. يونس بالفلاح في أقل من دقيقة، هذه صعب هذه الطاقات والمواهب الشابة التي تصغر بها هذه الدول المغربية. يقول العاهل المغربي في نهاية المطاف هذه الثورة الحقيقية للمملكة المغربية. كيف يمكن أن نعيد فيها الأمل والثقة في مستقبل يعني أجمل مما هو عليه اليوم؟ أظن أن المشكلة هي مشكلة بسيطة. هناك فرق ما بين الإصلاح والإصطلاح. أنا ما أراه اليوم هو مجموعة من الإصطلاح، يعني مجموعة من المصطلحات. نسمع عن الحوكمة، نسمع عن الشفافية، نسمع حلول عن ترقيعية في نهاية المطاف، لكن في الوقت الإصلاح حقيقي. الإصلاح يحتاج إلى 3 عناصر أساسية: إرادة سياسية، قوة في الإصلاح، وتخطيط للإصلاح. إذا تمت هذه ال3 إجراءات، أعطي مثال بسيط: مسألة مثلا إصلاح الدعم، لأنه مثلا في المغرب في مشكلة في الدعم. قيل عن أنه سوف يتم إصلاح الدعم ومحاولة استهداف الدعم أو توجيه الدعم إلى الفقراء، لم يتم العمل على ذلك بشكل واضح. تم يعني تقويض هذا المشروع والتماذي عليه بشكل ما سياسيا. الحاجة هي فعلا استغلال معنى المشروع حتى يصل إلى مبتغاه. ونتمنى أن تصل أيضا هذه الرسالة إلى من يهمه الأمر في الدول العربية. يونس بالفلاح، شكرا جزيلا لك، أستاذ الاقتصاد السياسي بالمدرسة العليا للتجارة بباريس وأوروبا. شبلة سبع، الخبير الاقتصادي وأستاذ الاقتصاد أيضا بجامعة السوربون. محمد الألفي، الخبير الاقتصاد السياسي، شكرا جزيلا لك. الشكر موصول لك أيضا كريم بن مهدي ومغي زعرور في الغرفة التقنية، ولكم أيضا مشاهدينا على متابعة هذه الحلقة من الأسبوع الاقتصادي. أخبارنا وبرامجنا المتواصلة على فرانس 24. إلى اللقاء.